Tunisia. صنع تونسي 100%، حاجة ياسر حلوة. تتابعونا live، مرحبا بكم. اليوم حبينا نتلهيو بالصغيرات زادا، صغارنا اللي فما ناقوس خطر quelque part قاعد نسمعوا فيها. ما احنا les parents ساعة على ساعة نطفيو الضوء، علاش؟ على خاطر نروجوا على راحة بالنا باش الصغير زعما تسكتوا، باش ما يقعدش يدور بسقاينا في الكوجينة، باش نلقى روحي obligée ولا في بلاصة باش يسكت ما يحشمنيش زعما soi-disant شد الايفون، هاي ال tablette. Donc اليوم لا، اليوم خممنا باش نلقاو حل صغار، des jeux ياسر حلوين 100% تونسي، مهم ياسر للصغير، ينميو فيه حب la curiosité اللي عنده الصغير، يكتشف اشكال، الوان، حاجة ياسر حلوه. Donc خلينا نحكي لكم عليه بال détail، لكن قبل فرحانة تكون بحذايا صاحبه الفكرة والمشروع عبير قلال. مرحبا عبير. مرحبا. شنو احوالك؟ الحمد لله. Ça va، لاباس؟ ميرسي، عايشك. Kidéco، Kidéco la page اللي موجودة sur انستغرام. Donc le projet نتاعك اللي عنده عام ونص، nouveau-né خلينا نقولوا، بدا يمشي على ساقيه عام ونص normalement. الحمد لله. الحمد لله يا ربي. بداو العباد تحب les produits Kidéco، يلوجوا على les produits، يلوجوا على les nouveautés، وان شاء الله ان شاء الله يزيد يكبر. وان شاء الله يزيد يكبر. باهي، donc عندك علاقة هكا في formation بالصغار؟ بس نحب نسال معناها. Pas du tout، انا ال formation تاعي je suis ingénieur en informatique. D'accord. Donc خدمت 5 C'est une passion معناها. C'est une passion, oui. نحب الحاجة manuelle، حاجة فيها création. Donc خدمت في ال développement، j'ai enseigné à l'école de commerce، خدمت برشا حاجات، mais ديما قعد هيك ال côté نتاع ال création، الواحد ديما ما خدمتوش. كهو. Donc بديت، اول ما بديت نخدم في les plateaux، في حاجات هكا صغار، ومن بعد خدمت لعاب لولدي. العباد ils ont apprécié، vas-y عبير محلاهم، علاش لا projet نلقى في sur le marché، soit انه باش نمشيو les produits plus ou moins insécurisés، ما هماش sécurisés، donc باش تمشي produit chinois plus ou moins، والا باش تمشي تدفع برشا فلوس pour acheter. برشا برشا. Oui. Donc قلت علاش لا ما نخدموش un produit tunisien؟ علاش نعملوا في l'importation؟ علاش ندفعوا في ال devises في حاجات اللي plus ou moins نجموا نصنعوهم في تونس؟ Donc les jeux اللي عندك من قداش لقداش عمرهم الصغار اللي من العامين حتى 80 سنه، 90 سنه. اه، معناها ندخل معاه زاده في اللعبه. Donc ال matière قبل كل شيء، خلينا نسال على ال matière اليوم. نخدم matière اسمها Valchromat، c'est un fibre de bois teinté dans la masse. Donc ال matière هذه La peinture هذه ما تقلقش صغير كي رمي في فمه كي؟ Non, la matière هذه، donc كان تعرفوا انتم les colorants تاع Benetton، c'est avec la même matière que les colorants اللي يستعملها Benetton. Non، خاطر معروفة les colorants تاع Benetton ياسر. ميرسي على troisième fois. Donc l'essentiel c'est que ماهوش مقتل الولدي هذايا كي يحطوا في فمه. C'est matière certifiée. D'accord. باهي، نبداو عاد، خلينا نبداو نكتشفوا بشوية بشوية الصغار اليوم شنو ينجموا يلعبوا. اعطيني هذيا قبل كل شيء اللي كاين هكا التابليت ياسر حلوه. هذه donc اسمها Comproue، c'est la combinaison des roues. En fait الصغير باش ياخذ التابليت هذه، اول ما يخدم باش يخدم la motricité. باش يعرف يحرك. Motricité fine، باش يبدا اول ما يبدا يشيخ ب les roues، يقعد يحرك فيهم à l'âge de 4 ans. انا حطيتها الاول مرة 3 ans، اما لا، 4 ans. والله صغارنا فايقين، ساعة ساعة حتى عامين نجم يلعب لك بها هذه. Bon، ممكن ال poids نتاعها تولي رزين عليه، donc il faut faire attention. وقت اللي واحد، انا كيف نقول 3 ans ولا 4 ans، il faut respecter، على خاطر تشوف le poids، تخاف تطيح على ساقيه، donc il faut faire attention. من بعد فما les fiches، donc لهنا فما des schémas، donc الصغير لازم il va reproduire. لازم يتبع. يتبع باش يعاود يصنع ال schéma، donc يعرف les couleurs، sachant que لهنا cinquième pièce ما تتعداش، فما زوز تقبيات هذوما، donc كيفاش باش يتصرف فيهم باش ينجم يعمل ال schéma هذا. فما 18 fiches، و donc كل مرة عبير قالت لي كان نقعد انا وياك نقعدوا نص ساعه، كل وحده فينا عندها هكا هالتابليت، انا سبيت هذه ال tablette magique، ما نفيقوش بالوقت. ما تفيقش بالوقت، على خاطر نجم انا وياك نعملوا la même fiche، وشكون يكمل قبل. Alors ce genre de compétition. شو ما تصور انا ولدي ويربحني. نحكي على ال petit homme هذا زاد، هذا نتاع انا عمر؟ هذيك 3 3 ans. باهي، donc هوني يعرف يولي les formes، الاشكال، يعرف les formes. دايرة مستطيل على مثلث، اي. يعرف les couleurs، وزيد هو كي تفرغها كاملة باش تقعد تلوج l'emplacement، باش يقعد يلوج، يعني باش وين تتحط هذيك. وين تتحط هذيك، وين تتحط هذيك. D'accord. باهي، شنو اخر مازال عندنا عليه؟ خير خيرات ربي. عندنا ال puzzle des chiffres، donc هما des chiffres. ممكن ال jeu هذه ساعات فما عباد تقول لك موجوده، mais bon انا خدمت على le côté. ترى نشوف، اعطيني واحدة اخرى انت ما عندك. D'accord، باهي. Donc لهنا تشوفوا فما les formes. Donc لهنا انا مرة محفرتها بال cercle. مثلا numéro 1 فما دويره صغيره. دويره صغيره، numéro 5 فيها مثلا لهنا مش دي مش دويره، مثلثات، نجوم. Donc فما ال côté هذا باش يقعد يعمل dénombrement، donc الصغير باش يقعد يحسب، ومن بعد نجم تغمض له عينيه، خاطر le côté sensoriel نتاع الصغير، ال toucher نتاعو لازم نخدموه، يقعد يمسها، donc يعرف يقرا ال chiffre باللمس نتاعو بيده، خاطر احنا لازم نخدموا الحواس الخمسة نتاع الصغير، لازمناش ننساو ال côté ال toucher نتاعو. Donc هذا ال côté نخدم عليه بالباهي. باهي، فما هذا le sapin اللي قدامك. ال sapin، donc ال sapin هو يتفرك، donc تعطيه للصغير. ايه، تسمعوا في التقربيج لو احنا في الاستوديو هوني قاعدين نفركوا، نعاودوا نركبوا كل شيء. Donc لهنا يقعد يركبوا، هو finalement ينجم يخدموا un jeu d'équilibre من غير ال bâton هذا. D'accord، باهي. ويقعد يركبوا، sachant que انا عملت deux nuances. هذه ال matière توا à l'état brut هكا ال couleur نتاعها، انا juste نعملها cire alimentaire باش تعطي شوية brillance. Donc انا حطيت الوحدة غامقه، واحدة فاتحه. ويعرف لازم الصغير باش يمونتي ال sapin convenablement، يحط لازم يعرف الكبيرة واللي اقصر واللي voilà، يعرف les notions تاع من الكبير للصغير. للصغير. حتى لين يركبها. فما الحوته هذه زاد اللي عندي انا هكا، هذه الحوته فيها الارقام. هذيك الحوته فيها الارقام، donc الصغير باش يعرف الارقام، وكيف كيف ديما le côté toucher، ينجم يمس باش يعرف يركبهم من غير حتى ما يشوف بعينيه. وهذا الصبابط هذوما؟ الصبابط مشكلة الوالدين الكل انه الصغير ما يعرفش يربط الصباط. Donc هي اول ما تبدا تنجم ما تبداش بالربطه، تبدا بال motricité fine، c'est que تعطيه الخيط وتعطيه يدخل الخيط في les trous. Donc هذيك حاجة تخدم له يديه، ومن بعد تعلمه بشوي بشوي كيفاش يربط، خاطر مش كيما تعطيه صباط. مش كيما هكا. مش كيما هكا. بالنسبة لي ديما c'est un jeu finalement، donc يخدم بيه ويشيخ بيه. ميرسي، شو نقول معناها ميرسي. احنا هاو كبار، ماهر من غادي ماذا بيك يجي في وسطنا ويبدا يلعب شويه. والله merci، bravo. يعيشك. والله يعطيك صحة عبير، ان شاء الله نلقاوك في مهم ان شاء الله. ان شاء الله وتشارك زاده les parents، على خاطر بالحق احنا اليوم في الوقت هذا كله بهالزربه و stress نعيشوه، مسكين صغيرنا مش عاطينه اللهوه الاكثر. هاكا juste week-end باش تقعد معاك السويعه من زمان، ما عندناش الوقت باش le partage ما بيناتنا. Donc محلاه و partage مع article وصنع تونسي هكا انا معها. عبير قليل، يعطيك الصحة. Donc عملوا طلع على ال page نتاعها Kidéco sur Kidéco.tn. .tn، donc هذا le site، sinon على انستغرام؟ Non, non, site n'est pas fonctionnel، مازال ماهوش fonctionnel. D'accord، la page انستغرام Kidéco.tn. Kidéco Tunisie و page فيسبوك Kidéco.tn. D'accord، يلا نورتنا، مرحبا بيك وتو مرحبا، وجبنا السبانات والزوابط. ان شاء الله ديما فما des nouveautés، يعني توا قاعدة نصنع في حاجات جديده، donc ديما Kidéco مش تلقى فيها des jouets جدد، des حاجات جديده. يعطيك الصحه، يلا ان شاء الله بالتوفيق. ميرسي ليك عبير. 10 و32 دقيقه، هذه شيرين ونكملوا من بعضنا اللحظه.